أهلا بكم في جزء السادس من قصة Animal Farm And now, comrades, I will tell you about my dream of last night. I cannot describe that dream to you. الآن أيها الزملاء سأخبركم عن حلمي في الليلة الماضية. لا يمكنني وصف ذلك الحلم لكم. I cannot describe that dream to you. It was a dream of the earth as it will be when man has vanished. هو حلم عن كيف ستكون الأرض عندما يختفي الإنسان. Vanish يختفي. Vanished اختفى. But it reminded me of something that I had long forgotten. لكنها ذكرتني بشيء نسيته منذ وقت طويل. It reminded me. Reminded. ذكرة. Of something that I had long forgotten. I had long forgotten. نسيته منذ وقت طويل. Many years ago. When I was a little pig. منذ سنوات كثيرة عندما كنت خينزيرا صغيرا. لست أنا. لكن Mr. Jones هو الذي يقول هذا الكلام. When I was a little pig. My mother and the other sows used to sing an old song of which they knew only the tune and the first three words. عندما كنت خينزيرا صغيرا كانت أمي والخنزيرات الأخرى. ساو هي أنثى الخنزير. Used to sing. كانوا يغنين. Used to sing. أغنية قديمة كانوا يعرفون فقط نغمتها والكلمات الأولى منها. An old song of which they knew only the tune and the first three words. Tune أو تون من نطق الأمريكي هي نغمة. I had known that tune in my infancy. But it had long since passed out of my mind. عرفت تلك النغمة في طفولتي. I had known that tune in my infancy. لكنني نسيتها. Passed out of my mind. خرجت من ذهني نسيتها. منذ وقت طويل. Last night, however, it came back to me in my dream. لكن في الليلة الماضية رجعت إلي في حلمي. Last night, however, however يعني لكن. It came back to me in my dream. And what's more, the words of the song also came back words. I am certain which were sung by the animals of long ago and have been lost to the memory for generations. وقال بأنه المزيد من what's more. أكثر من ذلك. جاء رجعت الكلمات. The words of the song also came back. رجعت. Words, الكلمات, which were sung by the animals التي غنتها الحيوانات. Of long ago. يعني حيوانات منذ زمن طويل والتي فقدت في الذكرة يعني لم يعود يتذكرها لأجيال لأجيال سأغني لكم تلك الأغنية الآن أنا كبير في العمر لكن عندما أكون قد علمت لكم النغمة يمكنكم أن تغنيوها بشكل أفضل بأنفسكم لكنه أغنى بشكل جيد وكانت نغمة مؤثرة ومحمسة أغنى بشكل أفضل بشكل جيد بشكل جيد حيوانات كل أرض وكل منطقة كلايم كلايم تترجم العربية بمناخ لكن ليسا مناخه المقصود لكن هو منطقة عندما ننظر إليها باعتبارها ذات مناخ مختلف كلايم يعني مناطق ذات مناخات مختلفة أغنى بشكل جيد اسمعوا أخباري البهيجة جويفل عن المستقبل الذهبي عجلا بآجلا النهار قادم وسوف يهزم الإنسان الطاغي هذه اختصار لـ تمت إزالة حرف V ووضعت مكانه لأنه في بعض الهجة الإنجليزية لا ينتق في هذه الحالة ونقول فقط وحقول المثمرة ستكون فقط للحيوانات هنا ماضي فعل يدوس بقدمه أو يسير بخطة ثقيلة فقط الحيوانات هي التي ستسير على هذه الحقول شال بي شال تعني سوف شال بي شال بي ستكون حرفيا ستكون ممرورسا عليها سيمر فقط عليها الحيوانات بيستس الوحوش alone فقط rings shall vanish from our noses الحلقات ستختفي من أنوفنا الحلقات التي تقيد بها الحيوانات and the harness from our back harness السرج الذي يضع للخيول and the harness from our back bit and spare shall rust forever الرست هي الصدق الرست forever للأبد و bit هو جزء يضع حديد قطعة حديدية من الخشب لألم مما تصنع لكنها تضع للحصان أو الفرس في فمه مع اللجام أما السبر فهي قطعة حادة يلبسها أو يرتديها الشخص الذي يركب الحصان في رجله ليحفز الحصان على السير سنرها في هذه الصورة هذه هي يعني هذه القطعة سوف تصدأ للأبد إن الحيوانات لن يعود لن يلبسها من هنا مستقبلا cruel whips no more shall crack الصياط القاسية لن تضرب أبدا crack هو صوت يصدره الصوت عندما تضرب به بقوة وتعني كذلك أن تضرب بالصوت بقوة يعني الصوت whips لن يضرب الحيوانات مستقبلا reaches more than mind can picture ثروات أكثر مما يمكن أن يتصوره العقل mind picture يتصور reaches more than mind can picture wheat and barley, oats and hay wheat, القمح, barley, الشعير, oats, الشوفان hay, التبن clover, البرسيم, beans, الفاصل yeah and mangle, vertsals هو نبات يعطى للحيوانات لا أعرف ما هو اسمه في اللغة العربية ممكننا نتبحث عنه shall be ours upon the day ستكون لنا في ذلك اليوم يعني كل هذه النباتات ستكون لنا bright will shine the fields of England حقول إنجلاطيرا سوف تكون براقة bright سوف تلمع بشكل براقة bright will shine the fields of England shine يلمع purer shall its waters be ومياهها ستكون أكثر نقاوة purer pure ناقي صاف sweeter yet shall blow its breezes on the day that sets us free breezes يا جمع breeze تعني نسيم breeze نسيم نسيمها أو رياح نسيم ستكون أكثر حلاوة sweeter yet sweeter أحلى yet shall blow its breezes blow يهب ستهب يهب on the day في اليوم الذي سنكون فيه أحرارا that sets us free for that day we all must labor من أجل ذلك اليوم يجب أن نعمل كلنا though we die before it break على الرغم though على رغم أننا سنموت قبل أن يحول ذلك اليوم أو قبل أن يأتي فجر ذلك اليوم before it break cows and horses البقر والأحصنة horses geese and turkeys البط والدجاج turkey الدجاج الرومي turkey أوفا الديك الرومي turkey all must toil for freedom's sake كلهم يجب أن يعملوا بجد من أجل الحرية toil يعملوا بجد toil freedom الحرية freedom's sake يعني من أجل الحرية freedom's sake يمكن أن تقول كذلك for your sake من أجلك for her sake من أجلها for the people's sake من أجل الناس أو من أجل الشعب beast of England beast of island beast of every land and climb hearken well and spread my tidings spread my tidings أنشروا أخباري of the golden future time شكرا على المتابعة أتمنى أن تكونوا قد استفدتم من هذا الدرس للمتابعة اشتركوا في القناة